السلام عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم إن شاء الله سأحكي لكم قصة الديسكفري وكيف أن هذه السيارة يعني غيرت حياتي وطريقة تعاملي مع الأشياء. أرجو أنكم يعني تطولوا بالكم، القصة يمكن تكون فيها نوع من الطول، أنا حقسمها على حلقات عشان ما تطول. اليوم سأتحدث عن مقدمة لهذه القصة، ونكمل في الحلقة القادمة إن شاء الله، وربما يحتاج الأمر أن احنا نسرد يعني في حلقات ثالثة إن شاء الله. القصة ببساطة أن أنا يعني في الفترة اللي كنت فيها، يعني فترة صغير، كان عندي شغف بالميكانيكا وبإصلاح الأشياء، وكنت أمارس هذه الهواية يعني بشكل يعني حذر، لأنه كان أغلب الأشياء إما اللي أنا بشتغل عليها إما إنها لا تخصني، أو إنها تخصني ولكنها يعني أساسية عندي ولا أستطيع الاستغناء عنها، وبالتالي لا أستطيع أن أجازف بإني يعني أفكفكها وأركبها بشكل يعني قد لا أنجح فيه، أو قد يكلفني الكثير من المال. وكنت يعني لي صديق عزيز تعرفت عليه، وكان بيشاركني هذه الهواية، وبعدين هو كان يعني أجرأ مني ويعني مغامر نوعا ما، وكنا أنا وهو نطلع رحلات عائلية ومرات منفردين بسياراتنا الصالون زي ما بيقول العادية، يعني رحلات داخل المدن والمنتزهات والأشياء هذه. إلى أنه في يوم من الأيام هو كان بيحدثني عن أنه هو كان أحيانا بيطلع رحلات برية مع أقاربه وأهله، وأنه يعني فيها متعة، وأنا كنت بشوف أنه هاي الرحلات فيها نوع من الخطورة وكنت أخاف منها يعني. إلى أن يوم فاجأني بأنه اشترى سيارة رباعية، وناداني عشان أشوفها يعني، وكانت عبارة عن لاند روفر ديسكفري موديل أعتقد 94. ويعني جلس يحدثني عنها وركبت معاه في السيارة. صراحة السيارة كانت يعني جدا بسيطة، وفي نفس الوقت يعني إذا شاهدتها تشوف فيها يعني نوع من المتانة، يعني في الجسم السيارة وفي الفرش، يعني سيارة معدة للاستخدام الصعب يعني. المهم، وبدأ هو يعني يعرض علي انه يطلع معي في هاي الرحلات، فكان صعب انه انا وهو نركب يعني في سيارة واحدة ونطلع بها، يعني هو عائلته يعني كانت كبيرة، وانا برضو عائلتي يعني كان 4 أو 5 أشخاص، فكان صعب انه نحن نطلع بسيارة واحدة. المهم، بدأنا نتحدث في الموضوع كثيرا، إلى إني أنا نفسي يعني اقتنعت بإني أشتري سيارة ذات دفع رباعي، ولكن ضمن الموازنة اللي تسمح بها ظروفي يعني. وما كان يعني في المكان في ذاك الوقت بمجال إن أنا أشتري سيارة غالية الثمن يعني. فالمهم عملنا عملية بحث، تحصلت سيارة رينج روفر. وللعلم رينج روفر هي الفئة الأفخم من سيارات لاند روفر، ولكنها كانت موديل 92، وكنا احنا في ذاك الوقت في سنة أعتقد 98 أو 99، ما أذكر بالضبط. آه، اشتريت السيارة وكنت جدا مبسوط فيها، سيارة رائعة جدا وشكلها جميل، وممكن تكونوا شايفين صورتها. حتى أبنائي الصغار كانوا مبسوطين بها جدا. وبدأت يعني أني أنا أطلع مع صديقي هذا في رحلات برية. وفعلا هناك فرق كبير بين مستوى الرحلات السابق والمستوى الجديد. رحلات فيها مغامرة، رحلات فيها يعني معرفة جديدة، فيها اختراق للخطوط الحمراء زي ما بيقولوا. وجدت انه انا كنت حابس نفسي في اطار ضيق، وكان انه انا يعني الواحد اذا اطلق لنفسه العنان سيكتشف اشياء جديدة. المهم، بعد فترة جاني مشتري وعرض علي سعر مغري جدا، لأن السيارة صراحة كانت نظيفة جدا، ولدرجة أني سافرت فيها مع صديقي هذا في رحلة برية إلى الأراضي المقدسة، واشتراها مني الرجل بذاك السعر. وأصبحت الآن محتاج سيارة فور ويل أخرى.
الحقيقة إنه أنا يعني تجارب صديقي مع الديسكفري أخافتني منه شوي، لأنه كان يعني فيه عيوب في السيارة، ففضلت إن أنا أشتري سيارة دفع رباعي يابانية الصنع، فاشتريت تويوتا برادو. صراحة كانت سيارة جميلة، لست بصدد إني أتكلم عنها الآن. يعني استخدمتها لمدة سنتين أو سنتين ونص. وكنت بطلع برضو مستمر في الرحلات مع صديقي الذي صمتت سيارته كل هاي الفترة. بعدها برضو جاني مشتري بسعر جيد، فبعت البرادو، وقررت اني انتقل الى الفئة الاكبر من السيارات ذات دفع رباعي، لانه انا عائلتي ابتدت تكبر، وفي ذاك الوقت كان يعني انا مقيم مع الوالد والوالدة، فاحتجت سيارة اكبر، واشتريت لاند كروزر في اكس ار. ذكر موديل 2000 في ذاك الوقت. لما اشتريت اللاند كروزر كان صراحة سعره يعني غالي، فوجدت انه انا ما حيكون يعني عملي ان انا استخدمه في الرحلات البريه الاسبوعيه، خاصه ان احنا يعني كنا بدأنا نطلع رحلات فيها عنف اكثر، و يعني ذهاب الى اماكن رمليه وتطعيس وكذا، فخفت على السياره ان يحصل فيها مشكله، ان سعرها غالي وانا كنت جايبها عشان اسافر فيها يعني. فقررت اني اشتري سياره اخرى يعني ثانويه، تكون برضو ذات دفع رباعي، و وحافظ يعني بناء عليه على اللاند كروزر اللي كان عندي. وبالفعل طبعا ما كان في انسب في ذاك الوقت من الديسكفري، اللي سعره انحدر بشكل كبير بسبب يعني قدمه. فاشتريته بصراحة بسعر بسيط جدا، و يعني دخلنا في مرحلة جديدة من المغامرة، لأنه أصبحت يعني الرحلات الآن إحنا عندنا سيارتين، لاند روفر ديسكفري موديل 94. السيارتين يعني يعتبر أسعارهم يعني مش غالية كثيرا، وبالتالي إحنا ممكن يعني نذهب في رحلات فيها خطورة وفيها مجازفة، وبدون أي خوف يعني من أنه يعني يكون في تكاليف باهظة نتيجة لذلك، لأنه هاي السيارات يعني سعرها زهيد. و يعني أنا بالنسبة لي يعني هذه المرحلة كانت مرحلة فيصلية في حياتي، ونقلتني دون أن أشعر ودون تعمد مني إلى ليفل يعني مختلف في الميكانيكا. أرجو أن أكون قد سردت القصة بطريقة شيقة يعني جذبتكم إليها، ويعني يكون عامل الوقت يعني ما سبب لكم الملل. إن شاء الله في الحلقة القادمة سأحكي القصة الحقيقية، أو اللي من أجلها أنا بدأت سرد هذا الموضوع، عشان نشوف إيش سوت ديسكفري في حياتي، وكيف أنا يعني بدأت أتدرج في عالم الميكانيكا إلى الليفل أعلى من الليفل اللي كنت فيه، ومنه إلى أعلى منه. أرجو أن تكونوا قد استمتعتم بالقصة، ويعني ابقوا معنا ليصلكم كل جديد إن شاء الله، ولتسمعوا بقية القصة الجميلة إن شاء الله. وشكرا لكم، والسلام عليكم.